عليكم البنات، خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. المهم اليوم خرجت صراحه، خرجت نخرج الوليدات، زهقنا شويه من الدار ومشيت البارح مشيت للعروبيه سخونه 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 طيبه، وجيت هنا اليوم خرجت الوليدات. واحد المنظر رائع واعر البنات، وبغيت نشاركه معاكم. شوفوا انا مخرجين الناس مخرجين وليداتهم وداكشي، مبغيتش نصور. شوفوا هنايا، شوفوا على منظر واعر. المهم خليكم معايا، انا نهبط لتحت نصور لكم واحد المنظر واعر. هاد البحر كاين في طريق الرباط، خليكم معايا.
يلا البنات والولاد، كنتمنى انكم استفرحتوا عويناتكم معايا، ما نطولش عليكم. نشوفوا عينيا كي دايرين في موت الناس. المهم ما نطولش عليكم، و خرجت شاركتها معاكم. ما تبخلوش عليا بلي لايك، واللي اول مره يشوف القناه ديالي ما يبخلش عليا بلي زابوني. يلا تهلاو في ريسكم، باي باي.